مساء الخير عليكم أحبابي وعشاق جمهور النادي المصري الحبيب. عنوان حلقة اليوم: حسام أو العميد فتح على الرابع. قطار انتصارات المصري لا يتوقف. شابوه عصام ثروت، جون عالمي. لو عجبكم الفيديو يا ريت تعملوا لايك وشير وتفعلوا الجرس، واللي ما اشتركش في القناة يشترك في القناة عشان نوصل صوتنا لجميع أنحاء مصر. نبدأ الحلقة. حسام بدأ في سلسلة الانتصارات. أنا سبق وقلت لكم حسام بيلعب في 4 جهات. حسام بيصحح أخطاء المدرب اللي فات، عايز يلعب ناشئين، بيصحح وضع الفرقة في الجدول، وبيعمل فرقة عشان ينافس بيها السنة الجاية في الدوري. ده الكلام اللي أنا قلته اصبروا على حسام حسن وشوفوا النتائج. حتى فاكرين من زمان أول ما إيهاب جلال اجى يمسك المصري، حتى في اللينك اللي تحت هتبصوا في الفيديو هتلاقوا الفيديو اللي أنا بتكلم عنه. قلت إزاي مستر كامل أبو علي يجيب إيهاب جلال لأن الجمهور المصري مش موافق عليه. قلت حسام حسن كميته ماشية مع النادي المصري. حسام حسن كميته ماشيه مع النادي المصري، هو اللي هيظبط الفرقه، واجاد كان. وفي ناس طبعا كتير هاجمتني وقالت لي حسام مين وبتاع مين. النهارده حسام بيثبت لجمهور، مش لجمهور، لمصر كلها، انه مدرب عالمي بيلعب بتركيز، بخطه محكمه، بروح. اوعوا تفكروا ان مباراه الحرس دي مباراه سهله، بالعكس مباراه من اصعب. الناس هتستغرب قلت مباراه صعبه عن مباراه الزمالك. الحرس ده بلغه الكوره دمه تقيل على المصري. الحرس ده يتغلب من كل الفرق ويجي قدام المصري يلعب ماتش عالمي. بخلاف كده المصري عامل مباراه كبيره جدا، مباراه عالميه قدام الزمالك. مفيش يومين بيلعبوا مع الحرس. كتر خير اللعيبه وانا بشفق عليهم وبقول لهم شابوه اللي هم عملوا مباراه بهذا النوع قدام حرس الحدود، لان انا كنت متخوف جدا من المباراه دي، لان الحرس ساعات بيبقى كعبه عالي علينا. بالاضافه ان بعد مباراه الزمالك ما كانش فيه تمرين، يا دوب كابتن حسام حسن عمل استشفاء للعيبه للمباراه. فالحمد لله ان المباراه طلعت فوز للنادي المصري، لان طبعا كل اللعيبه عملت مجهود جامد قدام نادي الزمالك. فطبعا بنقول شابوه لحسام حسن. بالحارس العملاق عصام ثروت. عصام ثروت ده المفروض ياخد مكافأة إجادة، مش المباراة دي، من أول مباراة لعبها مباراة بيراميدز. عصام ثروت المفروض كامل أبو علي يخصص له مكافأة كبيرة ويصلح عقده، لأن بصراحة عصام ثروت ده يعني نقدر نقول نموذج. كان جون احتياطي وجاي بملاليم، وجبنا جون بملاليم على أساس يسند الفرقة، طلع العكس. عصام ثروت يعني صدات جون عالمي، صدات خرافيه. يعني في كوره امبارح صدها ما يصدهاش الا جون عالمي. هذا الرجل مش اخد حقه، لازم نديله حقه. كل مجتهد لازم نديله حقه، بالذات عصام ثروت المتألق ده حارس مرمى منتخب، صداته دي منتخب. بصراحة هو كان السبب الأساسي في فوز المصري على حرس الحدود. يعني جون قاعد احتياطي، جات له الفرصة. هنا بقى احنا بنقول على اللعيب اللي بتجيله الفرصة، أول ما جت الفرصة اتمسك بيها، قال لك أنا هبقى الجون الأساسي، وفعلا اتمسك بالفرصة. ولغاية الوقت ما شاء الله عليه 10 على 10. شابوه عصام ثروت، بصراحة تحية كبيرة مني ومن كل جمهور النادي المصري. وبقول لجمهور النادي المصري انتوا بتشرفونا في كل مكان، ويكفي صعفكم يعني في رمضان مع الفرقه. فاحنا متشكرين للجمهور العظيم، والف الف مبروك فوز النادي المصري امبارح على فرقه نزلت لغه الكوره كده، نزل حرس الحدود. وبناشد مستر كامل ابو علي ان هو يعيد حساباته مع الفرقه، لان المصري ده هو امل بورسعيد. وشكرا على حسن